جربي تهضري مع راسك بلطف، ماشي بحال شي جلاد، ولكن بحال شي أم كتفهم وكتسمع. فاش تقولي لراسك ما قداش، عييت، كل شي صعيب، جربي تجاوبيها برفق: أنا كنسمعك وأنا معاك وأنا ماشي ضدك. راكي محتاجة كلمة زوينة، ماشي ضغط جديد. دابا خدي معايا نفس عميق، خلي هاد النفس يدخل بهدوء، وخلي هاد النفس يخرج معاه كل الضغط. بدلي الهضرة اللي كتقوليها لراسك صمت. قولي: أنا كل نهار كنقرب من الهدف ديالي، كل نهار كنطيح وكنعاود نقوم، وكل لحظة هي فرصة جديدة. ما تخليش الصوت الداخلي السلبي هو اللي يربحك. كاين صوت آخر في داخلك كيعرف يشجع بلا ضغط، وكيعرف يفهم بلا حكم. اليوم عاودي بداي، ولكن هاد المرة بلا حرب مع راسك.